Coucou tout le monde، واش راكم؟ واش راك كامل تكونوا بخير. Bon، راني نسيي برك parce que à chaque fois نشوف des youtubeurs يديروا هاد العفسة هكذايا، انا يجيني الضحك، ما نكذبش عليكم، انا ما نديرهاش. Alors سلام tout le monde، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيده. كما راكم تشوفوا، c'est la première fois راني جيتكم، راكم تشوفوني pour la première fois sur ma chaîne YouTube. Bon، على بالي بلي شفتوني déjà sur Instagram، mais la plupart بالك اللي راهم في انستغرام ما كانش في ma chaîne YouTube. Donc voilà، هذه هي انا اميره، ان شاء الله نكون عجبتكم. انا نحشم شوية شويه، ماشي بزاف. Voilà، alors اليوم راني رايحه، راني في غابه باينام، قلت ندير معكم un petit tour، نحوسو شوية كيف كيف، وهذه هي. نتلاقاو من بعدها، bye bye. الحلاوة بزاف شباب تاع خرجه، كما قلت لكم c'est bien واحد هكا de temps en temps يخرج، و تاني شغل il faut éviter برك les endroits اللي يكون فيهم بزاف غاشي، اللي يكون فيهم الناس بزاف et tout. Malgré دوكا je pense كلش راهو مغلوق، mais كاين هكا des endroits اللي راهم محلولين mais ما فيهمش غاشي. Par exemple هنا الغابة تاع بينا ما فيهاش بزاف غاشي، و surtout حنا وين راني انايا ما كاش بزاف ناس. Par contre الفوقه شوية غاشي. C'est beau la verdure، حاله حاله حاله. Non، كما قلت لكم، غير واحد من داك يخرج يشم شوية هوا نقي، يتنفس. شغل trop de pression، خدمه، نحس طريق الناس، واحد يخرج هكا يمشي شوية ينحي يفرغ راسو شوية هنا le moral. Oups، قرب تحت. شوفوا les filles، انا اني نحي فيه هدايا هذاك تاع سقوقو، كاين يجي كبير وكاين دوك اللي مدورين هكا صغيورين. انا نخدم بهم، ندير بهم ديكور، ونحب هاد العفايس. Je sais pas، normalement ما فين تشوفوا هادوك اللي نديرهم في les photos تاعي ولا اللي حطيتهم sur la table. هادوك راني صبغتهم ب le gris وقلت نزيد نحي باش نزيد نصبغهم، نشوف فين نحطهم et tout. C'est une bonne idée parce que هاد العفايس نشروهم غاليين، لو كان نروحو نشروهم برا نشروهم غاليين، donc علاش ما نحيهمش انا ونصبغهم انا، نحي شحال حبيت. شوفوا هذه شحال شابه، عجبتني، يقعدوا مقابلين بعضهم شغل في ال bus. Bon، بكري باقي كانوا يقعدوا هكا مقابلين في les bus، حطوا هنايا une petite table وراهم قاعدين. هايلة، ها من والو تخدم حوايج، حنا ما نخدمو ما والو، نحوسو بلادنا تكون مسقمه. دوك نزيد نوري لكم حاشاكم la poubelle كيفاش خادمينها. Bon، كاينه وقيل هنا وحده صغيرة، هاي ليك. لا لا، هذه non، هذه تاع les plantes ولا كش حاجة يغرسو فيها. دوك نوري لكم كي نصيبها نوريها لكم. شوفوا من هنايا كاين البحر، غابة باينة مطلع على البحر، ماشي يبان ملاح à peine ما يبانش. ها ليك voilà بيبان دوكا، شتو voilà هاي لك اللي قلت لكم عليها حاشاكم، هذه هي la poubelle. شوفوا كيفاش مخدومة، c'est une bonne idée. شوفوا كيفاش دايرينها، خير من هادوك en plastique، شغل هادوك باينة بلاصتهم، mais هنايا في الغابة لو كان نديرو هادوك الاخرين en plastique يجو ماشي c'est pas beau، شغل تخسر الطبيعة et tout. بصح هادي منها ليها مسجر خدموها une poubelle حاشاكم، هايلة. انا la première fois نشوفها، ماشي ما نشوفها هاد العفسة، c'est beau. كاين حاجة اللي à chaque fois انا في les vidéos تاعي ولا نهضر عليها،. اللي هي النظافه. Alors je sais pas علاش كي نروحو هكا بلايص، شوفوا غابه propre، حاجة ما باليش، حاجة طبيعيه، شغل الطبيعة هنايا لازم نصيبوها propre، نخلوها propre. حنا chaque fois نروحو بلاصة نخليو مورانا. علاش نخلو مورانا؟ علاش ناكلو نرمي؟ علاه ما نعش ولادي؟ Généralement c'est les تاني les enfants يرميو، يمشيو يرمو. علاش ما نعش وليدي؟ علاه ما نربيش وليدي ما يرميش، ياكل يخبيها في جيبو، كي يروح للدار يرميها، يجي يعطيها ليماه؟ علاه ما عندناش هاد الثقافه؟ Jusqu'à quand نقعدو هكذايا؟ Jusqu'à quand l'endroit اللي نروحو ليه نصيبوه موسخ؟ حاشاكم. صح vraiment c'est malheureux والله. تروح وين تروح ما كاش نقا، ما كاش نقا، ما كاش un endroit بزاف. ميرسي. شوفوا واش جاب لي، صحيت بيشو. Voilà، قلت لكم تلفتها لي عباك حشمتني. تهضري على النظافة. على بالي اني نهضر على النظافه، oui، كيما قلت لهم غير sérieuse. صح بيشو، قريبصه، شكون كان يحب قريبصه؟ انا والله كي كنت صغيرة كنت ناكلها انا وصحباتي، كنا ناكلوها، je sais pas علاش كنا ناكلوها malgré que على بالنا بلي mais ما كان يصرالنا والو، الحمد لله شغل. Mais دوكا un enfant لو كان ياكل لك قريبصه يعيشي في سبيطار. ما يصرى والو. Oui c'est ça، c'est pas pareil. عبالك بكري ودوكا، بكري ما كانوش بزاف les maladies، دوكا قواو بزاف امراض، شغل à chaque fois يخرج مرض جديد et tout، c'est pour ça. Alors كيما قلت لكم، ماذا بينا نحافظوا على المحيط تاعنا، ماشي غير زعما كي نروحو كاش بلاصه، قدام دارنا، قدام دارك خليها propre، نقي. لو كان كل واحد قدام دارو ينقي ولا غير تقعد الحالة كامل propre ونقيه هكذا. حنا لا غالب، هذه هي. انا toujours نقعد نهضر هاد le sujet parce que tellement ياكلني قلبي، tellement ياكلني قلبي ما نقدرش نسكت. كي نشوف انا هكا mon cœur j'aime pas، surtout هاد le point تاع النظافه، تاع النقا تاع. وكاين حاجة نقدروا نديروها اللي هي par exemple رانا نشوف غابه، صبت حاجه، صبت كارط تاع الماكلة تاع je sais pas، نرفدوها ونحطوها في la poubelle هكا. Peut-être كاين des gens اللي كيشوفوك دير هاد العفسة هما تاني يديروا la même chose، يعودوا بالك ما يرموش، يتولهوا، parce que صح بالك كاين ناس ما يتولهوش، شغل تجيهم normal يرمي في الارض normal. Mais كي انت دير un geste قدامك شي واحد capable شغل يشوفو يقول لك oui c'est vrai، شوف ولا غير هذا c'est un bon geste، نعود ندير كيما هو ما نرميش كدا. هذه هي. شوفوا شحال c'est beau، شوفوا شحال c'est beau. Après نصيبو la poubelle مرميه، علاش وعلاش؟ هذا يسموه balcon parce que جاي شغل un balcon ويطلع على الغابة وعلى البحر ويطلع على عين بنيان تحت. هايلة. هذه اسمها zone E، ما يدخلوا غير اللي اسمهم يبدا بال E كيما حنا. هذه اسمه ال هذه على بها انا داخلين من، sinon ما نقدروش ندخلوا. Bon هذه علاش هادو يسموهم هكذا؟ قريت مقبله هيك تاني zone E، zone B، zone كذا. علاش c'est des zones؟ Bon، هما كاين plusieurs casernes، كاينه هاديه، كاينه واحدة اخرى جاية لتحتا، كاينه اللي تجي c'est des casernes. c'est des casernes، شنو معناها؟ انا بيها zone. ايه، zone 1، zone 2، zone 3، ماشي caserne militaire، تاع حراس الغابه. اه d'accord. Donc c'est pour ça يكونوا كاينين zone 1، zone E، zone B، zone D، zone C. اه d'accord. شوفوا شحال شبه هاد البلاصه، راكم تشوفوا، قلت لكم غابة باينة بزاف كبيرة وفيها بلايص بزاف شابين. كاين وين كيما هادو ما فيهمش بزاف غاشي من الفوق، par contre غاشي كبير parce que تما كاين عواد، كاين وين يتصوروا et tout. mais انا je préfère هكذا des endroits هكذا calmes، وين كي تخرج صح تريح راسك، تريح شغل، تريح moralement، تشم هوا نقي. الغابة هذه بزاف تعجبني انايا. هنا برك، شوفي انت وين تساعدك. شوف. تما. وين؟ قدام الشجره. الحال راهو بزاف شباب، شميسه راهي هايلة دافيه. كما قلت لكم هبطنا l'endroit ما فيش بزاف غاشي، ما كاش هراج، ما كاش الحس. تجي تريح ما نقعدو نحس نسمعو في الحس تاع الدراري. voilà، ما جبت حاجة كبيره، jus، شوية les fruits، هذا les croquettes تاع البارح قعدوا لي، درت des pop-corn، شرينا هاد البسكوي نحبو. اوه هذا ما كان، ما احتالتي ما درتش، عجزت تاع تمتم وصاي. عاودنا بدنا بلاصة parce que وين كنا كانت تمتم جات راحت تغطات الشمس وتقيبسنا بالبرد. عاودنا بدلنا هاد البلاصة مازالت فيها شميسه. شوية la vitamine D، malgré que la vitamine D ما لازمش، لازم تعري يديك رجليك باش تجي la vitamine D، ماشي فوق الحوايج تجيب لها normalement. par exemple طاقة زجاج، كي يكون زجاج يدخل منه شميسه زعما يتقيس فيك، هذيك c'est pas، هذيك ماهوش يلحقك la vitamine D، ماشي يقيسك les rayons تاع الشمس parce que شغل جاز تاع الزجاج. والحوايج je sais pas، normalement لازم يكونوا معريين. حالة دفا هنايا. حاجة ماشي واعرة كي يكون عندنا un sachet في ال sac ولا. n'importe quelle حاجة نحطو فيها، حاشاكم، la poubelle. نلمهم، راني خاسرة والو، انا قادرة نرفد ونخليهم هنا مرميين، بصح انا نلمهم. Voilà. تاعي normal. ودوكا حبيبتي رانا هابطين، كيما على بالكم بلي انا غابه تاع باينة قريبه عليا، donc نطلع à pied نعاود نهبط à pied. شوفوا هنايا شحال شابه طريق هديه، شجر et tout، c'est très beau. هاهو بدا يطيح المغرب، je pense راه يأذن déjà. هذاك هو لو تنلحقوا للدار مزيان. عندي العشاء، عندي رشته راهي واجدة et tout، même المرقه راهي طيبة، donc نروح نسخن برك و ça y est، parce que نكره نخرج برا ونعاود ندخل يكون ماشي عندي عشاء ولا هكايا مليحة. شفت شحال طوال. حبيباتي لحقنا لهنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، نتلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله. Bye bye.